أنا اسمي آية، عمري 13، وعم روح هون بالمدرسة بلبنان. أنا بحب رفقاتي كتير، وإحنا هربنا من هنيك لأنه في حرب، ولا أنا هلأ بحكي مع رفقاتي على الواتساب. كتير مشتاقة لهم. أنا كنت عم روح بالمدرسة هون بسوريا، بس بحب المدرسة بسوريا أكتر لأنه هنيك بلدي ورفقاتي كلهم هنيك. أنا بحس إنه الأولاد السوريين اللي ما عم يروحوا على المدرسة يعني إنه ما متعلمين ولا حتى فيهم يعملوا شي، يعني ما فيهم يتعلموا.